ፈንቅል ኤሪ ሚዲያ سلام تخاطلتي مدبات فنكل إير ميديا كما يتحضروا نلوم عربي 26 تحساس بالكو بقدام ما يتحس مدبات قريبا لكو نمكتالكم بخبري عدم سنة مكتال كبرى تخاطلتي بتي قدام عين رأي قداس زعبامس إن فيلم سرعات بالتقنان من قسنا يتهاجرن نتأب كل التجراي أجات إمزركب زلو زسكعك حركاتات ميتون عتبن حوحات كنيلو كالت تجبارات مفتام زتكمل زلو بروباغاندايو أب كل التجراي تميتيلن ناب كل التجراي سباو حاجزات آتيون ناتو يركبالو كبل أوقعوي من قساويان من رغبتاتو مجلتيتات دحر مهابو نبوزحات أهزاب علم أجرامي كوينيرو بلتقنا تمالون بمنقد حدا سب سلطانو بيلو اتا اب كل التقراي اقات امزركب زلوت ميتن عجبون تبايلو ابقتا تيك توكون كالو محبراوي مرغبتاتن زقبر زلو گنزب نايم اكاب تكبارات بهوتوز دوكبل كابلو مجميرو اتكو معين التكبارات انتغتيلو ابلعلتهم والكسباتن كومز قبر زلو اكالاتن قجلتاتن حقاو سقمتات كوسد مخانيو حابريتاتات زرقحو زركب زلو ازبلتقنا بلعلواي بعل سلطانو بيلي هيبو زركب زلو كمز عينت متنقطة نبوزحات أهزاب علم بفلايكا نتولتي كلل تقراي أغوتيعو يركبالو أو حانت كلل كمز عينت ميتن عجبون أقاتيمو نزبتات علم الشغال زخونة درق سلطات فيديوتاتن كابتا كلل وتيو هزب علم نت هزب نمردا يشباش والله أبزلو وانن ساعتن حاجزات دوابولو زبل كمز عينت مجلتن متنقطان موتو بلتقنا أبلع حزب تقراي نتاكللن زلو أشكالال زرت رايو بلتقنا تمالي بحالا فحدقا كومشن نايتهاجر شفراو تخل مريم بيلو نوقعوي منقصان من رغويتات نايتهاجر أبزو زرقو حبريتا بتا أبكل التقراي أقات إموز تبهاله تميتن عجبون تتحيزو زقبر زلو قوسقواسات أم محبراوي من رغويتاتن متخاب جنزبن بهوتوز دو كبل إذا بهوتوز دو انتزيلو أبلعلو الكسباتن اتون كومز قبر زلو أكلاتن وقعوي حقاو سقمتي كجمر مخانيو متنقاطات أوتيو زركب زلو أوشتي تيبيا تركوب إيرتراويان أب تيك توكن كال محبراوي مرغبتاتن بمخان جنزم نخواتا قوسقواسات تكايد وجتنحكم بلتقنا قداي كي قبركم كاب تكباراتكم كتكتوبن نزو قداي بتنقاق كتريو نقر من قدنا تاوعيتاتن ملغتنان كنحلف ندلي انت سرعات بلتقنان منقسي نايتهاجرن نهزبي كل التقراين نتاكلل ملو بملو نمدفع عاتيقو يسرح كمزلو كابزه بوزر كبزلو مقلتيتات كتردا ايتتقمن ابحاد اوان عشال مرحي تيبيا ابي احمد حوحات ملو بملو كاب كل التقراي كيتفى ابتا كللن ابي تيبيان سلام كمت ايكل نزبل صحف ابقزات فيسبوك مسسفرة فيسبوك نتعشال مرحي تيبيا زحلوفو ملختات تنكامن ننعب انتفاتن اب منغو هزبتات كرحنتن تلن زفتريب موبال كاب قطعتو كاليو تخطاتيلنا تعزيمنا نيرنا عشال مرحي تيبيا أبي أحمدن منقستون سب سلطانون نكل التقراي بخمس عينت من قد عفينهم حزب عالم كيرايو نت حزب نمدفا زتفلالي من قصاصات يكايدو كمزلو كاب تكباراتهم كتردا ايتشيغرن تقارون كل التقراي لعل زقونا كالوان أب كدميخم عبيتو سانتات إيتوبيكم الله انت سرعات بلتقنا نهزبي كل التقراي عاتيو عاتاتيو ندادي كالالخت نقرات نابتا كلل كمزياتو جيركا نت هزبي عقلن متباب زجمورة تكبارات مولو هزب عالم النافلتو حج خاب قمتالو ناب كل التقراي بول كسباتن كالوت أكلاتن زقبر حاجزات بهوتوز دوكبل نوسون تزيكوينغن أبلعلو تنكم زقبر زلو أم محبراوي مرخبيتا زنتفو بفلايكا تيك توكورات حقاو سقمتي كواسر مخانيو أتنكيو زركب زلو تولتي كل التقراين كالوت أبي تيبيا زنتفو تيك توكوراتن أم محبراوي مرخبيتا زنتفو صلوتي سباتن نزب سرعات بالتقنا تواهي بزركب زلو متنقاطا عشيشيلهم تكباراتهم قتل اليوم ولا ست منقس هيبو زركب زلو متنقاطا تغتيلهم دمتهم عاتيهم اتا اب كل التقراي اقاتي مزركب زلو تميتن عاتبون وانكروك كاتاتل ويم حابيرنا نكاتاتلون نعزبون كنتات كخونيهم
كبرات تغطاتلتي نابتي كالاي نوري أقداس زعبا مس انساقر نسرعات بالتقنان من راغبيتاتون أناوي تجركب زلو عبيت زياناتات قبتي مس إيرتران جبوتن كلتا ودبات كتالمع عبسم معكم زوتحت زحالفة كلتا معلتات زياناتات تزرك حنيرو تمالي ملو معلتي من راغبيتات نايتي بيا بفلايكا مسرعات بالتقنا مدنقات زلوان من راغبيتات نزقو داي عابش فنان آرستن بمهاب تنتانتاتن زيناتاتن سرحلو ملو معالت تقاتاتلنان تعزيبنا نيرنا سرعات بلسقنا نا امباسادر جبوتي ابتهاجر بمتوع نتا امونغو جبوتن قبتن تخايدو زبهال زلو سمومعات مبرهيتات كبو نابيت تحفوتو كمز توعو حابريتاتات وتيو يركبالو بلسقنا تساباب كمز عينت ናይ ዓቕሊ ጽበት መንገዲ ወዲቑ ዝርከብ ዘሎ እቲ ኣዝዩ ዝገርምን ዘርምምን ጉዳይ እዚ ኣብ መንጎ ግብፅን ጅቡትን ዝተኻየደ ስምምዓት ቀድሚ 4 ወርሕ ዝተፈጸመ ነይሩ። ኣብቲ ሽዑ እዋን ስርዓት ብልጽግና ነቲ ዝተኻየደ ስምምዓት ዝምልከት ዝኾነ ይኹን መግለጺታት ኣይሃበን ነይሩ። ጅቡቲ ኢትዮጵያ ምስ ሶማሊላንድ ድሕር ዘካየደቶ ዘይሕጋዊ ውዕላትን ስምምዓትን ካብ ማሕበረሰብ ዓለም ንኢትዮጵያ ጸቕጥታት ምስ በርትዓ ጅቡቲ ነዚ ዱራሌ ዝተባህለ ወደብ حج مسجبتي تسامعات لو تركب زلا إثيوبيا تلمعن كتكملون نيثيوبيا وقعوا حطون طلباتن قريبات لا نيرا سرعات بالتقناغن كال تلمن علاماتاتن كيس فتنتات نخكايد بود حيز وصل زنبره ناتي جبوت زقربت له طلبات ملاش كهاب اسكيتيو كحلفو ترايو جبوتي كال اماراج تاتاي نبران مسجبتي بمسمع نزودب جبتي كاب عمته 2026 شنات حيزا مولو بمولو ابتو حتى قطر متاو ابتو ودب زكاد نتفتاتن نت ودب كتلمعون نسمن سجبوت تسامع عن تراداديان تركب زلا إثيوبيا دارجا لعل 800 ميتاويت توتون توتون بزودبات ابيلات تكم إثيوبيا بقطتا ابتو حتى سعود عربن جبتن وديغا تركب زلا كلتين هاجرات نكلت عبيتي ودبات نجبوتي مزا هاجر تراداديان كسر حالون كلمعون ابسم معبتيحن سلازلوا سرعات بالتقنا عقلو مستصابه كل زلو امراجتات ملو بملو مستتنقق حجي نا امباسادر جبوتي ابتاغر نا بيت صحفتو بمتوا بخمس عينت منغدي كزرار بويو تراي زركب زلو منغس جبوتي እዚ ስርዓት ብልጽግና አካይድ ወዝርከብ ዘሎ ከምዛ ዓይነት ዲፕሎማሲያዊ ጻውዒታትን ዘርባትን ከምዘይ ተዋሕተሎ ንኢትዮጵያ ወቅዓዊ መግለጺታት ከውጽእ ምዃኖም ምስ ሃገር ቀርበት ዘለዎም ወገናት حبريتاتنا زرقحو زركب زلو جبوتي لالاويت هاجريا مزخون التخون هاجر نودباتان بحران كل ايران زملكت سمومعات كتكايد كالكال زبهال اكالي بلان بلتقناغن عبودون تلولون سلزخون اقاد ايمو زركب زلو ديبلوماسيون بوليتيكاون تفشنا كتروس سلزكاليو نامباسادر نايت هاجر بزحفر منقدي نابيت شحفتو كتوعو نكتاتلن نعزبن زلنا سرعات بلتقنا بتوساقي إتأب مونغير ترانجبتن تغير زبهال زلو سمومعاتون حادة كابتي دكاس كلي هو زركب زلو كنتاتيو نزو قداج ملكت مرغبيتات نايت هاجر سبسلطان نايت هاجر أبقت تويتر كنبحو بتغطاتالي نعزب لنا بزو خوينو وتي سرعات بالتقنا آتي هو زركب زلو چنكتن عقل صبتن مملسو نعقل صبتو ناب ترجزبتح أبايتا ناتا تكبريو زركب زلو أزي بودوات جبوتن إيرتران زقبر زلو منكسغاس نسرعات بالتقنا أبزوا قرن أفريقيا إيدون أقرن كفيدو كيفتوا سرعات نخقبر عبيت سوقم تاتن سلتج أوتاتاتن كويني زركب بالتقنا نا أمباسادر إيرترا أبتهاجر تويع مجاز كمزي نا أمباسادر جبوتي كحاتون كزراربون زقون يقون توعات يبلون زقنتاتجن بخمزي كنقلتون كنزرزرون تنحنا እናቀጸለ ይርከባሉ ስርዓት ብልጽግና ሰዓታት ዕርበቱ እናተቃላጠፈ ይርከብ ኣብ ውሽጢ ሃገር ኣጋጢሙ ዝርከብ ዘሎ ሰብኣዊ ቁጠባዊ ማሕበራዊ ኩነታት ካብቲ ሃገር ወጻኢ ዘጋጥም ዘሎ ዓብ ዝኾነ ዲፕሎማሲያዊ ምንቅስቃስ ንስርዓት ብልጽግና ኣማራጭታት ዝበሃል ሙሉእ ብሙሉእ ዓጺሉ ይርከብ كبرات تغطاتلتي نابتال ساين نايمود داتا نوري زعبامس نسجر بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب أوقعوي مربوبات حبريتا قدمشون منتسعاتات زرقي حوى يركب أبزل حبريتا منغست أمريكا أب سميناوي كفال نيجيريا أب لعلي بوكو حرام ناي ميسايل مدقعتات كم زكايدة وقعو حبريتا زرقي يركب اللو بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب أب لعلي زوم شبراويان بفلايكا نكريستيان علاماتات مقبار أب لعلي ساعات كريستيان زتفلالي زحنق تكبارات تفتمو أشبرت زبولهم والكسباتن أكلاتن
ኣገዳሲ ዝኾነ ዕውት መጥቃዕትታት ከም ዝተኻየደ ኣብ ሓበሬቱ ገሊጹን ጠቒሱን ይርከባሎ ኣቐድሞ ኣቢሉን ፕረዚደንት ኣሜሪካ ዶናልድ ትራምፕ መንግስቲ ናይጀርያ ነቶም ኣብቲ ሃገር ዝርከብ ዘሎ ክርስቲያን ክከላኸለሎም ኣይከኣለን ኣሜሪካ ናብ ውሽጢ ናይጀርያ ብምእታው ነዞም ዕጡቓት ክተጥፍኦም እያ ክብል ድሕሪ ዝሃቡ ሓበሬታታት መንግስቲ ናይጀርያ ጫው ክብልን ካልኦት ጎረባብቲ ሃገራትን ብውሳነ ትራምፕ ናብ ካልእ ሓደጋታት ክንወድቕ ኢና ብምባል ኣሜሪካ ተግባራታ ደው ክተብሎ ተደጋጋሚ ፃውዒታት ክወፅእ ተኸታቲልናን ተዓዚምናን ነርና መንግስቲ ኣሜሪካ እዚ ሕጂ ኣብ ውሽጢ ናይጀርያ ኣካይድዎ ዝርከብ ዘሎ መጥቃዕትታት መንግስቲ ናይጀርያ ክሳብ ሕጂ ዝኾነ ይኹን ዝሃቦ መግለፂታት የለን ዝተፈላለዩ ምስ ኣሜሪካን ምስ ዶናልድ ትራምፕን ቅርበት ዘለዎም ወገናት ይገልጽዎ ከም ዘለዉ ኣሜሪካ ካብዛ ኣካይዳቶ ትርከብ ዘላ ካብ መራክብ ኩናት ናይ ሚሳይል መጥቃዕትታት ካልእ ናይ ነፈርቲ ኩናት መጥቃዕትታት እውን ኣብ ውሽጢ መሬት ናይጀርያ ክትቅጽሎም ምዃናዮም ሓበሬታታት እናሃቡ ዝርከብ ዘለዉ ኣሜሪካ ንሓንቲ ላዕላዊት ሃገር ደፊራ ናይ ሚሳይል መጥቃዕትታት ኣብ ውሽጢ መሬታ ክተካይድ ሕጂ ፋልማ ኣይኮነን ኣብ ዝተፈላለዩ ሃገራት ሽበራውያን ኣለዉ ዝበለቶ ከምዚ ዓይነት መጥቃዕትታት ክተካይድ ንቡር ተርእዮታት ካብ ዝኸውን ነዊሕ እዋናት ኣውፂሩ ይርከባሎ መንግስቲ ናይጀርያን ሕብረት ኣፍሪካን ነዚ ብዶናልድ ትራምፕን መንግስቲ ኣሜሪካን ተኻይዱ ዝርከብ ዘሎ መጥቃዕትታት እንታይ ዓይነት ምላሽ ክህብሉ እዮም ሓቢርና ክንከታተሎን ክንዕዘቦን ኢና ክቡራት ተኸታተልቲ ፈንግል ኤር ሜድያ ንሎም ኣዳልዩ ዝነበርኩ ቀዳማይ ትሕዝቶ መደባት እዚ ክትከታተልዎ ፀናሕኩም እዩ ዝመስል ነይሩ ኣብ ናይ ምሸት ብካልእ መደባት ክሳብ እንራኸብ ሰላም ወሰናይ ኣብ ዘለኹሞ ብሩኽ መዓልቲ ደቅሪ ፈንቅል ኤሪ ሜድያ